السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نكملوا لي كيسيون اللي بديت. دونك فاش بقينا في الكيسيون 23. اذا شنو كيقول 23؟ قالك vous avez déposé 10 000 dirhams sur un compte rémunéré à intérêt composé. اذا قالك vous avez déposé 10 000 sur un compte rémunéré، يعني هذاك 10 000 هو la valeur actuelle sur un compte à intérêt composé. donc كنخدم بالانتيري كومبوزي mensuellement à taux constant، يعني انا عندي لو تو كونستون، يعني نخدم بلا ميم تو اللي هو لو تو دانتيري اللي نحسبو هو اللي يتطلب مني نحسبو mensuellement، يعني ماشي annuellement مي mensuel، خاصو يكون mensuel. قالك 3 ans plus tard، يعني انا عندي 3 ans، اذا انا عندي انا 3 ans، ولكن انا بغيت بالمونزيال نخدم ماشي بالانيوال. قالك vous disposez de 14 000 sur ce compte، يعني عندي واحد لا فالور اكيز، يعني لا بانكا نعطيها واحد القرض، يعني نعطيه واحد القيمه د 14000 اللي داخله فيها لي زانتيري باسكو عطاتني واحد القرض ديال 10000، يعني انا ديجا عندي في الكونت واحد 10000. اذا شنو خاصني نعطيه انا او شنو خاصني نفيرسي 14000 باش عرفت بان 14000 هي لا فالور اكيز، حيت تو سامبلومون كبيره على هذه القيمه، حيت 14000 داخله فيها ديجا لي زانتيري. باش نعرفها الا قبت 14000 نقسمنا 10000 تعطيني 4000، ديك 4000 هي ديال لي زانتيري اللي غادي نعطي البنكه باسكو عطاتني واحد القرض. قال كيل سون ريسبكتيفمون لو تو دانتيري نومينال، يعني تي effectif et continu servi par ce compte. هذا هو السؤال. Donc vous avez déposé 10 000 sur ce compte rémunéré à intérêt composé mensuellement à taux constant، يعني عندي واحد لو بري ديال 10000. قال لك 3 ans plus tard عندي واحد انيه 3 ans. vous disposez de 14 000 sur ce compte، يعني عندي واحد سي ان لا فالور اكيز هي 14000، الا درت لا ديفيرونس تعطيني 4000 ديال لي زانتيري، يعني نقدر نخرج من هنا حتى المونطون ديال لي زانتيري هي 4000 sur ce compte. اذا شنو هو لو طو تي، شنو هو تي بريم افيكتيف اي كونتينيو، شنو هو لو طو كونتينيو، ثلاثه بهم نحسب. اذا هذا تا هو كيتعطى بزاف. اذا لو طو دانتيري كي غادي ندير نحسبو بيان سور غنخدم بلانتيري كومبوزي هو قالها لك اون بليس دو سا خاصو يكون مونزويل. اذا اول حاجه شنو كندير، العلاقه العامه هي سي ان هي سي 0 فاكتور 1 بلس طو على بويسونس ان. بيان سور انا بغيت لو طو مونزويل، يعني ان نحولها لمونزويل. اذا انا عندي 3 ans، العام شحال فيه من او؟ فيه 12 فوا، اذا 3 في 12 هي شحال؟ هي 36. دونك 3 fois 12 fois est égal à 36 mensualités. يعني correspond CN, il y a C0 facteur 1 plus le taux mensuel à la puissance 36 mensualités. Ça veut dire نخدم بالمنزويل. إذا CN déjà عندي 14000 est égal C0 عندي 10000 كنضربها في 1 زائد لو طو منزويل اللي هو اللي بغيت نحسبو و36. إذا غادي نجي هنا غادي ندير 14000 على 10000 est égal 1 plus le taux mensuel à la puissance 36. إذا 14000 على 10000 غنشوف شحال تعطيني. غتعطيني 1,4، يعني 1,4 est égal à quoi؟ هي 1 plus le taux mensuel à la puissance 36. بيان سور انا بغيت هاد لو طو، اذا نتخلص من الاس، اذا 36 نضربها في المقلوب ديالها 1 على 36 مشات، اذا هادي نضربها في 1 على 36، يعني هي 1,4 à la puissance 1 sur 36 est égal 1 plus le taux mensuel. يعني لو طو mensuel نقبط 1.4 أس 1 على 36 وكنقص منها 1 اللي هي لا راسين ديال 1,4 à la puissance 36 moins 1. اذا بالكالكول كنلقى لو طو منزويل. دونك هنا لقيت لو طو. هذه اول علاقه او اول سؤال انا جاوبت عليه. قال لك دابا افيكتيف، اذا ملي لقيت هاد لو طو منزويل اللي هو دانتيغي، اذا كغادي ندير نلقى الافيكتيف. اذا تي بريم ايت ايغال لو طو تي سور دونك منزويل، انا كنخدم بلي موا دابا هنايا، اذا هو لو طو منزويل سور ان موا لو طو منزويل. بيان سور واش نقسم على 1200؟ هنا ديجا عندي لو طو محول لي موا، وانا هنايا عندي 36 منزواليتي. هاي راني ديجا هاد ان 3 ans ضربتها في 12 فوا اللي هي 36 منزواليتي. اذا ديجا انا عندي محوله، اذا ما عندي لاش نقسم على 1200 بل نقسم غير على 100 حيت عندي بالبورسونتاج تو سامبلومون. يعني كنحط لو طو منزويل على 1 ناقص لو طو منزويل بيان سور فوا لا دوري، ولا دوري هي 36 منزواليتي. عندي 36 منزواليتي.
هي 36 هنايا كنقسمها على 100 ديال لو طو اللي هو بالبورسون سافو دير لو طو ديجا محول وهذا الشيء راني درتو في ليكزارسيس وعاودتو بليزيور فوا كنلقى لو طو دان افيكتيف دونك هادي حتى هي فاسيل دابا غادي ندير نلقى لو طو كونتينيو بيان سور هاد لو طو مونزيوال هو طو ديسكري انا بغيت نلقى لو طو كونتينيو اذا ديجا في الكابيتاليزاسيون اون طو كونتينيو قلت لكم باش نحولو لو طو ديسكري للكونتينيو شنو كندير كنقبط لو طو كونتينيو ايت ايغال اللي هو مونزيوال بيان سور غادي نقبط هو الان ديال 1 بلس لو طو ديسكري اللي هو مونزيوال عندي هنايا اذا هاد لو طو مونزيوال اللي عندي هنايا كنقبط الان ديال 1 زائد هاد لو طو اذا قلنا وكنحسب الكالكول كنلقى لو طو كونتينيو يعني فريمون فاسيل يعني ما كانش شي حاجه صعيبه كو انني كندير الان بيري ماشي العشاري ديال 1 زائد لو طو ديسكري افيك لو طو ديسكري هو هاد لو طو مونزيال اللي حسبته في الاول تو سامبلومون وانا لقيت او جاوبت على الكيسيون 23 الكيسيون 24 شو الكيسيون 24 قال لك كاين اللي هذاك اللي تعطى هو هذا تعطى داك العام في راتراباج تعطى قال لك كيلي لا فالور اكطويل يعني شنو هي في زيرو دي فيرسمون انويل يعني عندي انويتي ديال واحد الفيرسمون انويل كندير واحد الفيرسمون اشاك اني ديال واحد لو مونطون اذا شنو هي داك لا فالور اكطويل ديال واحد الفيرسمون انويل مي بيربيتويل هاد بيربيتويل راه كتعطى في لي ديمونستراسيون وغادي ندير عليها في الكيسيون دو كور واحد الكيسيون سافو دير مهمه بزاف كتعطى قال كاين لا فالور اكطويل ديال واحد الفيرسمون انويل بيربيتويل دو 1500 اذا داك الفيرسمون اللي كندير اشاك اني هي ديال 1500 يعني اشاك اني كنعطي البنكه واحد 1500 هذه كتسمى انويتي اذا عندي انويتي ديال 1500 قال لك اوتو انويل دو 5% وعندي واحد لو اوتو انويل ديال 5% السؤال هو عطيني لا فالور اكطويل مي بيربيتويل اش كتعني بيربيتويل يعني خاصني ندخل على داك لا فالور اكطويل ديجا انا في لانويتي درت لكم لي زانويتي كونستانت في الفان دو بيريود شنو هي العلاقه ديالها هي لانويتي مضروبه في 1 موان 1 بلس لو طو على بويسونس موان 1 سور طو هذه هي العلاقه مي انا هنا قال لي هذاك الفيرسمون اللي درتها بيربيتويل سافو دير خاصني ندخل لا ليميت ديال بلس لانفيني على هاد لا فالور اكطويل هذه هي البيربيتويل المعنى ديالها اذا كنقبط نحسب لا ليميت ديال ان كتقول بلس لانفيني ديال لا فالور اكطويل ايت ايغال هي لا ليميت ديال ان كتقول بلس لانفيني ديال هاد لانويتي فوا 1 موان 1 بلس طو على بويسونس موان 1 سور طو اذا هادشي كنرجعو غير داكشي د الماط فين ما كانت ان نعوضوها ببلس لانفيني اذا بيان سور هادو كونستانت لانويتي او لو طو يعني كنخرجهم على لا ليميت لانويتي سور طو فوا لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 1 موان وهاد 1 بلس طو اس موان ان المقلوب ديالها هي 1 على 1 بلس طو على بويسونس ان دونك كتبقى هكا يعني غتعطيني هي لانويتي سور طو فوا لا ليميت ديال بلس لانفيني يعني هنا دايوغ غنعوض فين ما لقيت ان نعوضها ببلس انفيني يعني غادي ندير قوس غنحيد لا ليميت ونعوض ديريكتومون هي 1 ناقص 1 سور 1 بلس طو على بويسونس بلس لانفيني شنو هي 1 سور 1 بلس طو اس لانفيني شي حاجه اس لانفيني هي لانفيني اذا هي لانويتي سور طو فاكتور 1 موان 1 سور بلس لانفيني حيت 1 بلس طو اس بلس لانفيني هي بلس لانفيني و1 على بلس لانفيني هو 0 قاعده في الماط عندي ال واحد لو شيفر على لانفيني كيساوي 0 يعني غتعطيني هي لانويتي سور طو فاكتور 1 ناقص 0 اللي هي لانويتي سور طو فوا ا اللي هي لانويتي سور طو tout simplement donc بالبيربيتويل كتكون عندي لا فالور اكطويل كعلاقه هي لانويتي سور طو هنا بحال عطيتكم ديمونستراسيون يعني غادي دير ديمونستراسيون د لا فالور اكطويل اللي عطيتها لك ديجا في الكور وتزيد عليها تدخل عليها لا ليميت بالبيربيتويل باش كتعطيك لانويتي سور طو اذا هنا لانويتي عطاها لك 1500 ولو طو عطا لك 5% 1500 سور 0.05 كيعطيك لا فالور اكطويل يعني فريمون فاسيل هادي حتى هي كتعطى بزاف لي زيكزام ودايوغ تعطى داك العام في راتراباج اذا 1500 الا قسمتها على 0.05 اذا سكي دون 30000 اذا لا فالور اكطويل غتكون هي 30000 tout simplement دونك هذا انا كيسيون الكيسيون 24 دونك بطبيعه الحال باش ما يجيش الفيديو طويل غادي نحبس هنا درت لكم ديجا
لي دو كيسيون الكيسيون 23 et الكيسيون 24. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نكمل لكم لي كيسيون، يعني نكمل لكم هاد لابارتي ديال هاد لي زيكزارسيس ديال هاد الاسئله اللي هادي سيري نورمالمون، هادي واحد سيري مهمه، وهادو هما اللي كيتعطاو في ليكزام. يعني خدموا غير هادو كافيين باش تجاوبوا على اي كيسيون. تقدر شي كيسيون تعطى اخر في اكزام وتعرفوا تجاوبوا عليه، حيت سامبلومون عرفتوا تجاوبوا على هادو، حيت راه كيتبدلوا غير الطريقه ديال الحطه ولا هو دايوغ مسيو غوير ما كيبدلش، ولكن هضرت انا على لي زوتر بروف. يعني تقدر تلقى لا ميم شوز، ولكن الا تبدل يتبدلوا غير يشير ولا الطريقه كيدير يتحط ليكزامبل، اما لا باز راه هو هذا. شكرا على التتبع ديالكم، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. كنظن بقاو لي غير دو فيديو باش نكون كملت هذا البارتي ديال هذا ليكزارسيس اللي هو سو فون دي كيسيون ديريكت اللي كيكونوا مستقلين بطبيعه الحال، اللي كيتعطاو في ليكزام سواء عليهم 8 بوا سواء 9 بوا. باش غادي ندوز للبارتي الثانيه اللي هي الكيسيون دو كور، حيت مسيو غوير كيعطي ضروري كيسيون دو كور عليها 3 ولا 4 بوا، هي ديمونستراسيون. نورمالمون انا ما كانش عليا ندير لكم هاد لابارتي، حيت تو سامبلومون عطيتكم لي ديمونستراسيون في الكور. يعني اصلا لي ديمونستراسيون اللي كيتعطاو هما ديال لي زانيتي كونستانت و فاريابل، وهادو ديجا درتهم، يعني داكشي اللي درتو كتقدروا تحطوا تيل كيلي. لي ديمونستراسيون ديال لو طو دانتيري افيكتيف، قدر يعطيك الديمونستراسيون ديال لانتيري كومبوزي كدير تبين ان سي ان هي سي 0 فوا 1 بلس 2 على بويسونس ان. كذلك الديمونستراسيون ديال في لو كام كيكون لامورتيسمون كونستون او لانويتي كونستون، شنو هي العلاقه ديال ام ان ولا ا ان، شنو العلاقه ديال لانويتي او العلاقه ديال لامورتيسمون ام. دونك هادو هما اللي كاينين. مي انا ماشي مشكل غادي نتريتي معاكم هاد ليكزارسيس اللي كيتحط اللي هو الكيسيون دو كور. غادي نتريتي معاكم دو كيسيون دو كور اللي عطاهم مسيو غوير في ليكزام دايوغ، هما اللي غادي ندير لكم اليوم لا كوريكسيون باش تعرفوا كي ديروا تجاوبوا على دوك لي كيسيون. باش مين تعطى كيسيون دو كور هكا دير تجاوب عليه. غنعطيكم دو كيسيون دو كور كافيين باش تعرفوا غير الطريقه ديال الجواب. اما لي ديمونستراسيون انا ديجا درتهم في الكور باش ندوز ديريكتومون لاخر بارتي ديال ليكزام اللي كيعطيها مسيو غو، اللي كيعطيوها حتى لي زوتر بروف، اللي كيكونوا دي زيكزارسيس هكا يعني مستقلين بطبيعه الحال، هما على شكل ايتود دو كا. كيفاش ايتود دو كا؟ يعني مثلا كيعطيك واحد ليكزارسيس اللي مرتبط، اللي الا ما جاوبتيش على السؤال الاول راك ما تجاوبش على الثاني وهي غادا، يعني كيكون مرتبط، يعني خاصك تجاوب عليهم كاملين. الا ما جاوبتيش على السؤال الاول مشى كلشي غلط. دونك وهادو مهمين تما كيتعطاو ديما عليهم 6 نقاط 7 نقاط بحال هكاك. وبهذا غادي نكون ساليتكم. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا. الا استفدتوا ما تنساوش ديروا جيم كومونتير وتبارطاجيو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما، وشكرا.